السلام عليكم شكيليطاتي، نتمنى تكونوا في افضل الاحوال. اليوم جبت لكم قصة جديدة غادي تعجبكم، فيها معنى زوين والف معنى ومعنى. وقبل ما نبداو، الا كنتو اول مرة كتشاهدوا القناة ديالنا ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتضغطوا على j'aime وتحطوا لنا تعليق وتبارطاجيو مع اصحابكم القصة ديالنا او القناة ديالنا. على بركة الله نبداو القصة ديالنا. انا بنت فحال كاع البنات، في عمري 18 عام. كنتقاسم معكم الاحلام والاماني والهوايات وكاع الحوايج اللي يقدروا يعجبوكم او يعجبوا اي بنت. انا شديت الباك هاد العام، ما قادراش على المسؤولية ديال القراية وبزز باش شديتو، كيبان ليا غير كنضيع الوقت. ملي بدات حياتي تربيت في عائلة محافظة، عائلة كبيرة بزاف، حنا ميسورين والحمد لله، ولكن النظام صعيب عندنا في الدار، ممنوع على البنات الخروج والدخول. كلشي خواتاتي اللي كبر مني خرجوا من الاعدادي وتزوجوا، انا اللي صغيرة فيهم، خلاوني شديت الباك ب66 كشيفه. انا بنت زوينة بزاف، وكانوا البنات كيحسدوني على الزين اللي عطاني الله، بيضة وفورمتي زوينة لدرجة كتجيب ليا المشاكل في الزنقة. شعري تحت ظهري حيت ممنوع نقطعو، وعينيا كبار. ما عشتش المراهقة ديالي بحال البنات، ما كانش عندي الحق نبغي اولا نتعجب بشي حد، حيت من صغري ومني حليت عينيا على هاد الدنيا وانا مخطوبه لانسان ما كنعرفوش. ارتبطت بيه فاش كنت في كرش ماما، وعرفوا بلي غادي تزاد بنت، خطبوني لولد خالتي جواد، ما كنعرف عليه والو من غير بعض الذكريات اللي مازال كنعقل عليها في الصغر. كان كبر مني ب7 سنين، كنعقل كانت عندي 4 سنين كيصاوب معايا التمارين وكيديني للمدرسه، ولكن فاش وصلت عنده 20 عام هاجر لامريكا باش يكمل قرايته. وبما ان عائلة خالتي كيسكنوا في مدينة الرباط فما كنتلاقاوش. واحد المرة فاش كنت كنقرا في ال cinquième جا عندنا في عيد الفطر، ومن تما ما شفتو. غادي تسولوني علاش قبلت بهذا الزواج وعلاش قبلت بهذا الشيء، نتزوج بواحد بدون الارادة ديالي وبشخص ما كنعرفوش فاش كيفكر ولا كيفاش دايرة نظرته للحياه. غنجاوبكم بلي ما عنديش اختيار، عائلتي صعيبة بزاف. في واحد النهار من شهر 6 قالوا لي عائلتي بلي العرس غيكون في شهر 8 وبلي خاصني نوجد راسي، حتى تجهيزات العرس والملابس الداخلية كلشي ماما وخواتاتي الكبار اللي اختاروه. ما كانش عندي دراية بدوك الحوايج، كيف ما كيقولوا كنت رمانه مغمضه. المهم الوقت داز بالزربه وانا ما مسوقاش، يعني ماشي بحال شي عروسه ما بقات ليهاش غير سيمانه وتزوج. كنت طالقه الصمته، ما عارفاش اش كيتسناني من بعد. ايوا شنو ندير؟ حتى خطيبي ما كانش عندي الحق نهضر معاه اولا نشوفو بحكم التقاليد. بابا كيقول ما من حقكم تلاقاو حتى تولي ديالو، وكاع داك الدساره ديال الافلام ما عنده ما يدير بيها. وصل النهار فاش غنكتبو كتابنا، انا بطبيعة الحال وجدت راسي قبل، داوني للحمام والكوافوره وكل شيء. ما كنتش الخدمة بزاف حيت الله عطاني جمال رباني. خالتي هدات ليا واحد التكشيطه زوينة في ال blanc cassé كلها منبته باينة فيها غالية بزاف، وقالت لي نلبسها ونوجد راسي حيت العدول غيجي للدار. وكانت هذيك اول مرة نشوف راجلي اللي من شحال هادي كنسمع به غير في الحكايات. لبست التكشيطه وطليت في المراية الكبيرة اللي قدامي، واو هادي انا، وليت خطيره. حنيكاتي ولاو roses بحمام البخار اللي داروا ليا، وشعري زاد كحال وقوى. صراحة عجبني راسي بزاف، وحتى المكياج اللي دارت ليا الكوافوره كان متقون مزيان وما سخيتش براسي. تمنيت نبقى غير نشوف راسي، ولكن في ديك اللحظة دقات ماما عليا وقالت لي بلي الناس جاو وجواد كيتسنى. كنا عارضين على العائلة حيت هاد النهار ضريب الصداق ومازال العرس من بعد. ماما فاش شافتني تغرغروا عينيها بالدموع، واخا ما بغاتش تبين ولكن بقات كتقرا عليا وانا ما عارفاش باش كنت كنحس احساس غريب، احساس بالمجهول. واخا هكا كان في قلبي دافع قوي نشوف جواد. درت الزيف ديالي اللي جا من فوق المشطه ونزلت والعيالات كيزغرتو، كلشي فرحان واخيرا شف جواد. تبدل بزاف، اويلي هذا هو. كان كيبان بداك ال costume بحال شي ممثل، طويل وكتافو عراض وجسمه رياضي وشعره كحل وعنده اللحية خفيفة. انا تزنكت وما بقيت عارفه ما ندير في داك الموقف. انا دابا دبت في ديك اللحظة، راجلي زوين بزاف حمقني. بعد الحمد لله شكرت الله. جواد كان حشمان حتى هو، واخا هكاك بقى كيشوف فيا بواحد النظرات عنده كدوب، وانا متاكدة باللي حمقته. كتبنا كتابنا ومشاو الناس، وقال لنا بابا بلي عندنا الفرصة نهضروا شوية باش نتعرفوا اكثر على بعضياتنا. غير دخلنا للبيت مشات ديك الحشمة اللي كانت كتبان عليه، قرب مني وبقى كيشوف ليا في عينيا. انا دخت وحشمت، تمنيت ما نكونش في داك الوقت. هذا مالو غادي وكيقرب؟ تخلعت وهو يجر ليا الزيف اللي كنت دايرة على راسي. فاجئني بالشجاعه ديالو، جاتني البكيه وقال لي ما تخافيش خاوله، انا دابا وليت راجلك، ما خاصكش تحشمي مني. غير بدا يقرب ليا وانا نعطيها اللبكه وكنبكي بالجهد. دارنا تخلعوا وحتى هو ما فهم والو. قال ليه بابا من الاحسن تعطيها وقت حيت حشوميه بزاف. مشى في حالو، غير مشى تجمعوا عليا خواتاتي وبنات العائلة كيمدحوا في الجمال ديالو والشخصية القوية وكل شيء. انا ما كنتش مسوقه، كانت فيا الخلعة بزاف. كنت كنفكر في النهار فاش غنكون بين يديه وانا ما عندي حتى ثقافة او خبره. دازت سيمانه ووصل يوم العرس، درناه في الفيلا ديال جدي. كلشي العائلة حضرات والناس فرحانين وكلشي كيزغرت ويشطح. انا طلعت كنحمق في العرس بشهادة الجميع. جينا مواتين حيت بجوج بينا ايه في الجمال. هو مرة كيغمز ليا وكيضحك وانا شاداني تقفقيفه من ديك الليلة اللي كلشي كيخلع بيها. بحكم ان عائلتي محافظة بزاف، ما كانش عندي انفتاح على العالم وما كنتش كنعرف شي حاجة سميتها ثقافة جنسية، غير ان الراجل كيدخل بمرتو وكيخرج الدم وكتعذب مسكينه، وإلا ما خرجش الدم كيطلقها. كانت ديك الليلة كتبان ليا بحال شي كابوس كنتسناه غير امتى يدوز على خير. سالا العرس وركبت مع راجلي في الطوموبيل. كان القرار ديال جواد ندوزو اول ليلة ديالنا في ال bateau اللي غنسافروا به لباريس، ندوزو شهر العسل. هادشي زاد وترني كتر حيت اول مرة غنخرج من المغرب. وصلنا من بعد ما ودعنا العائلة، حسيت بواحد الاحساس ما يمكنش نوصفه. انا متاكدة بلي اي وحده مزوجه هنايا غتكون حسات به. فارقت والديا وخوتي بالدموع وتمنيت كون ما كبرتش، كون بقيت صغيرة وديما حداهم. كان الحزن كيبان على وجهي. فاش وصلنا لحدا ال bateau نزلنا من الطوموبيل، جا جواد وقف قدامي وطلع ليا وجهي بيديه وقال لي انا عارفك خايفة مني، عندك الحق، انت ما كتعرفينيش مزيان، ولكن خاوله كنحلف ليك في هاد الليلة باللي الايام اللي غدوزيها معايا غتكون اجمل ايام في حياتك. وما عرفتش كيفاش دار، جرني لعندو وعنقني قدام الناس قدام ال bateau. انا كنت غادي نطيح، شميت الريحة ديال البارفان ديالو، نفس الريحة اللي كان دايرها نهار الزواج. كنت كنوصل ليه لصدرو حيت طويل عليا بزاف، كنحس بيديه فوق ظهري. المشاعر تخلطوا عليا، عمرني ما كان كيسحب ليا بلي الزواج كيخليك تحسي بهذا الشيء كامل، وبلي راكي في الحضن ديال واحد الانسان اللي هو راجلك، وانك ما كديري حتى حاجة خايبة الا قربتي ليه. كنت كنحس بالانفاس ديالو وهو معنقني وانا ساكته، قلبي كان غيخرج من بلاصتو. ما فقت من الدهشة حتى طلعنا لل bateau اللي كان كبير بزاف، فكرني غير في التيتانيك. حسيت براسي زعما كنعيش الرومانسية، كان عامر بالناس اكثرية ديالهم نصارى. حسيت شوية بالارتياح حيت ما كاينش بوحدي. كان جواد شاد ليا بيدي واللي داز كيشوف فينا. مشينا من بعد الغرفة ديالنا وجابوا ال bagage وجلسنا فوق الناموسيه باش نستريح حيت عييت بزاف، حيت داز عندي النهار طويل. مازال الصوت ديال الغنى كيتعاود في ودني. تكيت فوق الناموسيه على ما يجي جواد وبقيت كنفكر. تفكرت ماما مسكينه وبابا، تفكرت خوتي، وتفكرت المشيشه اللي كانت حامله ومربيينها في الجرده، انا اللي كنت كنوكلها. فكرت وفكرت ومشيت مع جميع الافكار. حليت عينيا مخلوعه، بان ليا الضو. شفت الساعة لقيت 8 ديال الصباح. تخلعت بزاف، نضت كنقلب راسي ياك ما كاين الدم، وبقيت كنسول راسي شنو وقع بالليل، واش زعما يكون غفلني ودار فيا ما بغا، واصلا كيفاش دازت على عيني ونعست. لا محال، الحوايج ها هما مازال لابساهم. شوية تحل الباب ديال الدوش، بقيت كنشوف جهته وانا نتصدم تاني. بان ليا جواد خارج، كان عاد يلاه دوش ولاوي عليه الفوطه وشعرو فازق وكيبتسم ليا. انا دغيا نزلت عيني بالحشمه. ضحك ليا وقال لي صباح الخير حبيبتي يا احلى عروسه. ما زعمتش نجاوب اولا نشوف جهته. جا جلس حدايا وطلعت فيه الشوفه، كنت غنسخف. الجسم ديالو بحال الممثلين اللي كيديروا اشهار الشامبوان. صراحة حليت فيه فمي حتى عقت براسي ونزلت عينيا تاني. شد ليا يدي وباسها وقال ليا عقلتي على البارح، وغمز ليا. انا في ديك اللحظة حسيت بالعرق كينزل مني. البارح يعني دارها بيا ود الحرام. قلت ليه كيفاش؟ لا حشوم عليك، اش داك انت؟ يلا بغيت نبدا نبكي انا نيت على سبه، وهو يطلق واحد الضحكة قال لي ما تخافيش البارح داك النعاس، قلت نخليك ناعسه، اصلا كنتي كتباني بحال شي ملاك وانتي ناعسه. عاد ارتاحيت، قلت مع راسي هذا باينة فيه داصر، خصني نجمع راسي معاه قبل ما يدصر عليا. وانا نتفكر تاني بلي هذا راجلي، ضغط وما بقيت عارفه ما ندير، هادشي جديد عليا. قال لي نوض ندوش ونبدل حوايجي على ما يجيب الفطور. هزيت باليستي ودخلت بيها للدوش، دوشت وقاديت شعري. فاش جيت نحل الباليزه تصدمت، نسيت بلي جبت غير الحوايج ديال النعاس اللي معريين وحوايج الخروج صافي، يعني حتى البيجامه مستورة ما كاينه. اولي زعما نلبس هاد العجب ويشوفني هكا، هذا هو المسخ بعينيه. بقيت حايره اش نلبس. خديت واحد l'ensemble ديال الخروج لبستو، درت زيفي وتقاديت وخرجت. لقيتو كيتسنى وتعجب، قال لي فين غادية؟ قلت له ما بغيتش نفطرو هنا، تخنقت، عافاك نخرجوا على برا. وانا اصلا دايرة هادشي غير باش ما نلبس chemise de nuit قدامه. المهم ابتسم ليا وقال لي اللي بغيتي. جا قرب مني تاني وقلبي غينفجر من بلاصتو، حسيت براسي بديت كنولفو. باسني في جبهتي والشوفه ديالو كتذوب الصخر. حتى انا بديت كنفاعل معاه وابتسمت ليه وانا ممتنة ليه حيت صبر عليا هاد الوقت كله وما بزز عليا والو. كنحس به كيعرفني مزيان وكيقرا الافكار ديالي. المهم خرجنا، حطوا لينا الفطور وتقابلنا مع البحر. منظر يا سلام، حسيت واحد الاحساس في شكل، احساس زوين بزاف. حسيت بالامان وحسيت باللي كبرت وما بقيتش ديك البنت اللي تقدر تلعب في دارهم بحال شي برهيشه، وليت مرا مسؤولة. وبقيت كنشوف في البحر. درت عند جواد لقيتو كيشوف فيا، قال لي فاش كتفكري يا الحبيبة ديالي؟ انا تزنكت تاني وحشمت وابتسمت، قلت ليه لا والو، البحر زوين، امتى غادي نوصلو؟ قال لي قريب ان شاء الله، ياك ما عييتي؟ قلت له لا غير سولت وصافي. قال لي خوله باش كتحسي؟ واش خايفة مني؟ ما عرفت ما نقول ليه، بقيت ساكته شوية وانا نقول له لا دابا ما بقيتش خايفة. قال لي نسيتي فاش كنا صغار كطلبيني نكتب لك الانشاء، ونسيتي فاش عمي كيقول لك ما تكثريش الفانيد كنشريه لك بالتخبيه. قلت له هنايا تفكرت ذكريات، تفكرت ايامات الصغر، حسيت لاول مرة بلي هاد الانسان اللي حدايا واللي قدامي كنعرفو من شحال هادي. حسيت بالحب، حسيت بلي ما باغياش نخسرو. كنحمد الله حيت انا مجوجه دابا بجواد، اول راجل في حياتي، وكنحمد الله اللي ما خليت حتى واحد يتفلى عليا بهضره خاوية ويواعدني بالزواج ويخوي بيا. واستنتجت بلي والديا فاش كانوا كيمنعوني ندير شحال من حاجة ماشي حيت ما كيحملونيش، بالعكس هما خايفين عليا وعطاوني بيدهم لهاد الملك اللي قدامي وشاد ليا في يدي. حسيت بلي القدر كيبتسم ليا والله راضي علينا انا وياه حيت ما كنديرو حتى حاجة حرام. حسيت بزاف ديال الحوايج. بقينا مجمعين، داز الوقت دغيا مع حبيبي جواد اللي وليت كنحس به قريب ليا غير من هاد السويعات القلال اللي دوزت معاه. عاود ليا شوية على حياته وعلى عيشته في امريكا وبلي الجو تما والناس مختلفين بزاف. نسيت ما قلتش لكم بلي جواد تخرج طبيب وقرر يحل العيادة ديالو في بلادو. عرفت بلي راجلي شاب طموح بزاف، دخل لبلادو وهز معاه افكار ومشاريع، وما سخيتش بالهضره معاه. وصلنا لفرنسا، كان الليل، مشينا للاوتيل اللي غندوزو فيه اسبوع. غير من الدخلة ديالو كيبان واعر كله ضواو، غير حطيت رجلي فيه وانا نتفكر ليلة الدخلة تاني، تفكرت كيتسناني هاد الليلة شحال قدي ما نهرب منها. طلعنا للبيت، كنت خايفة ولكن في نفس الوقت فرحانة حيت كنحس بلي وليت كنبغيه بزاف. ما يمكنش الوحدة ما تبغيش راجل بحالو. شد الباب وحيد الجاكيت ديالو وبحال الا قرا الافكار ديالي. قال لي خوله انا غادي غير هنايا نشوف شي حاجة ونجي، ما غنتعطلش، خدي راحتك. واخا؟ قلت له واخا انا كنتسناك جواد. اول مرة نطق سميتو، جات لي زوينة بزاف. فاش خرج مشيت كنجري للحوايج كنقلب على ما نلبس. المهم تيش هاد المصيبة، كلشي معري ومزندق. ما عمري تخيلت شي نهار نلبس هاد الخويطات اللي ما عرفتش اصلا علاش داروهم. حرت شنو نلبس. تفكرت هضره اختي الكبيرة فاش كانوا كيختاروا ليا الحوايج، قالت لي بلي الرجال كيعجبوهم الاحمر بزاف. بانت ليا واحد الشوميزه حمراء شفافة مع string ديالها، عجبني بزاف صراحة وقلت نجرب نلبسها. تقابلت مع المراية وعجبني راسي. انا كنت عامرة شوية، ما قصيرة ما طويلة، جا معايا الاحمر بزاف. ديك la chemise كانت محلولة بزاف من الصدر. تخيلت شنو ردة الفعل ديالو فاش يشوف هاد المنظر. حسيت بالانوثه ديالي وقلت مع راسي ما عندي لاش نحشم، الا لبست هادشي ماشي غندوز به في الزناقي ولا غندور به، ناري الحمل اللي يسوى واللي ما يسواش. انا غندير هادشي لراجلي، واصلا هادشي غنكتسب به الاجر. طلقت شعري ومشطو ودرت وريده في الجنب وبقيت غادية جاية قدام المراية. عجبني حتى الجسم ديالي من بعد العنايات اللي درت به والماسكات ولا رطب وبيض بزاف ما فيه حتى شعره. بقيت كنشوف شوية، سمعت شي حد جاي، عرفت باللي صافي خاصني نواجه الامر. دخل جواد وغير هز عيني فيا وهو يوقف، ما بقاش تحرك، تخلع اولا ما عرفت شنو بقى كيشوف، خلعني. قلت ياك ما درت شي حاجة، ولا يمكن غيقول مع راسو هادي ما مأدباش، شنو لابسه من النهار الاول. حرت بغيتو كل شي حاجة. قربت ليه، شوية وشدني من كتافي، حسيت بيديه باردين وقرب شوية بشوية لودني، قال لي كنبغيك، كنحماق عليك. كلمة كنبغيك اول مرة كيقولها ليا، اول مرة كيقولها ليا شي راجل. شفت في عينيه كانوا كيضويو، حسيت بالكلمة خرجت من قلبه. زعمت شوية وحطيت يدي اليمنية على قلبه، بغيت نتاكد واش نيت كيبغيني، واش بصح اولا غير كيتفلى. قلبه كيضرب بالجهد. شحال زوينة تحسي بالقلب ديال الراجل اللي كتبغي. قرب تاني من ودني وقال لي انا كنت عايش في امريكا، شفت شحال ديال البنات بكل الانواع وعمرني حطيت يدي على شي وحده. كنت فاش كنشوف شي وحده زوينة كيوسوس ليا الشيطان، ولكن كنتفكر حبيبتي خوله اللي شفتها اول نهار فاش تزاد، قالوا لي هذه غتكون مرتك. واخا كنت صغير وما فاهمش معنى الزواج، كان عندي يقين بالله بلي الا صبرت على المغريات اللي كنشوف كل نهار الله غادي يجازيني، والله جازاني بارق وانقى واجمل انسانه في الدنيا. انا مع ديك الهضرة اللي قال لي ما بقيتش حاسه بالدنيا. حط يدو فوق شعري وباسني، حسيت بلي غنطيح. هزني وداني فوق الناموسيه، بقينا كنشوفو في بعضياتنا ما عرفتش شحال ديال الوقت. قلت ليه جواد انا خايفة، ما عرفتش شنو ندير. قال لي ما ديري والو، انا غادي نعلمك كلشي. حط يدو فوق صدري ومن بعد غيبت، ما عقلتش مزيان فين انا واش كنديرو. داكشي كان زوين بزاف، اجمل احساس في الدنيا. نسيت كاع الافكار الخايبة اللي كانت عندي على هاد الليلة. راجلي كان حنين بزاف، ماشي بغى غير يشبع الرغبة ديالو وينوض، بالعكس كان كيسمع للتنفس ديالي ويراقب الدقات ديال قلبي، كيشوف الملامح ديالي فاش كيتغيروا. كنت على استعداد في ديك اللحظة نخليه يدير فيا ما بغى، ما كنتش باغية داكشي يسالي. من بعد ديك الليلة كلشي تبدل، في حياتي. وليت انسانه اخرى، ولا عندي سبب علاش نعيش. عرفت معنى الحب الحقيقي مع جواد، تعرفنا اكثر على بعضياتنا. جواد انسان متميز بزاف، فاش كنمشي عنده للعياده او ال clinique كيكون واحد اخر، جدي بزاف في خدمته، ما عندوش مع الغش. شحال ديال الناس عاون، كانوا كيجيو عنده ناس فقراء محتاجين، كيدير الخير في الصغير والكبير. انا دابا كنهضر معاكم وانا جالسة في ال clinique، كرشي لفمي، غادي نولد هاد اليوم، عندي بنيته. قررت انا وجواد نسميوها آية. كل دقيقة كيجي يطلع ليا وكيحط يدو فوق كرشي باش يحس ببنته وكتحرك من الداخل ديالي. نهار فاش عرفني حامله كان غادي يتسطى بالفرحه، العائلة كلها فرحانة وكتسنى آية تجي. بنتي اللي كانت نتيجة ديال حب حلال وزواج تقليدي اللي الاغلبية ديال البنات كيهربوا منه وكيفضلوا طريق ديال التصاحب. كتبقى البنت تفكر امتى يجي يخطبني، واش ناوي المعقول اولا كيتفلى، ياك ما كيهضر مع وحده اخرى، وشحال ديال الوساويس. خاص البنات يعرفوا بلي الحكمة الالهية اللي حرمت التصاحب والعلاقات اللي خارج اطار الزواج ماشي حيت الله ما بغاكش تحسي بالحب ولا ما بغاكش تكوني سعيدة، بالعكس الله هو اللي خلقك وعرف اش خلق فيك، وعرف قلبك هشيش وحساس، وعرف بلي ولاد الحرام اللي كيتفلاو كتروا والذئاب البشرية كاينين فين ما مشيتي. يمكن في هذا المجال النصيحة كتكون صعيبة، حيت الوحدة فين ما كتقول مع راسها خاصني نجرب. انا بصح عمرني جربت، ولكن كنبغي نقول لكم باللي الحب الحلال احسن ما كاين في الدنيا. فاش تكوني مع الراجل اللي كتبغي بلا ما تخافي يشوفوكم الناس، وفاش تحسي بولدو في الداخل ديالك هذاك احساس اخر ما كيتوصفش. كنتمناه لكل وحده فيكم. وهذه كانت قصتنا اليوم، نتمنى تعجبكم كما عجبتني انا. نلتقي ان شاء الله في قصة مقبله مع ابطال جدد. الى اللقاء.